السلام عليكم البنات، ان شاء الله يلقاكم الفيديو في احسن الاحوال. Alors الصيف راه جاي والعرس راهم جايين يا البنات، نوضوا خدموا على رواحكم، دخلوا فيها مصاريفها مليحة. Donc اذا عندك كاش palette ولا ما عندكش لايمي دراهم وشري palette فيها les dégradations شابين تاع عراس، وجيب اختك ولا جارتك ولا امك ولا اي وحده وبديتي تتعلمي يا اختي. روحي لليوتيوب وراح تتلاقي les vidéos اللي يعلموا المكياج بلا حساب. ديري اختي القلب وبدي هذا الصيف ان شاء الله تولي make-up artiste. راكم تشوفوا البنات شحال راهم يدخلوا دراهم. دير لك مكياج غير تاع ليلة وتقول لك 2 ملايين، 1.5 مليون. يا اختي في نهار 1.5 مليون راهم يخلصوا خير من les hommes d'affaires. البنات، المشروع الثاني اللي هو كش وحده تعرف ترسم، ارواحي اختي نعطيك واحد المشروع ساهل ماهل، واللي هو الحنة، حنة تاع الرشيم. كيما راكم تشوفوا دروكا يديروها بهذيك الحنة تاع يبان لي اسمها الحرقوس، لا مانيش غلطه كتبوا لي في les commentaires الاسم تاعها. وراني عطيت لك موديل شباب البنات، طبقوه، ديروا pause الفيديو، بدو تتبعوا غير بشوية بشوية. اللي ما تعرفش تتعلم، علاش لا؟ تا واحد ما زاد معلم، كاع نتعلموا بشوية بشوية. البنات، انا بغيت نعطيكم افكار، سمحوا لي على هذا الحس اللي راه برا، بغيت نعطيكم des idées باش تنوضوا تخدموا على رواحكم، ديروا فيها مصيريفه وتولوا مستقلات. ما تنسوش البنات برك تدعموني غير ب j'aime ولا تبارطاجوا la vidéo ونكملوا المشاريع. كما قلت لكم البنات، هذا المشروع تاع الحنة تاع الحرقوس يبان لي يسموها الا مانيش غالطه. هذا المشروع تاني مليح، تقدري ديري يد تربحي فيها هذيك مصيريفه 40,000، كاع سيدي 30,000. شوفوا هذا الموديل تاني شحال شباب، وراح تتلقوا d'autres modèles في Pinterest. كتبوا Pinterest الموديل تاع رشيم الحنة، راح يخرج لكم بزاف les modèles. نتوما وروا la cliente تاعكم وهي تختار اللي عجبها، وانتوما طبقوا copier coller. وماذا بكم قبل ما تسيو في زبائن تاعكم تكونوا déjà تعلمتوا في رواحكم، في خواتاتكم، وجربتوا وسيتوا حتى تولوا ان شاء الله top. كما قلت لكم البنات، راني راح نبارطاجي معكم المشاريع اللي ناجحين كثريه في فصل الصيف، بما انه الاعراس راهم جايين. Donc الحناني والعراس والمكياج، وغادي نبارطاجي معكم تاني مشروع واحد اخر، surtout هاد le moment اللي هما le moment تاع les soutenances. كما راكم تشوفوا الحنة شحال شابه وما شاء الله وكي جاتها. Donc تبعوا معايا هاد الموديل شباب بزاف بزاف بزاف، ديروه capture d'écran وسيو في خواتاتكم ولا في رواحكم. هذا الموديل اللي قلت لكم، المشروع عذرا، اللي هو كتابة مذكرات التخرج. Donc البنات، كيما نعرفوا كاين بزاف اللي راه قربت la soutenance تاعهم وراهم عادة مع ال tapage تاع la soutenance. Donc كاين اللي تبغي في بلاصة ما هي طابي تروح تلتها بصوالح واحد اخرين وتخلي واحدة اخرى تكتب لها المذكرات التخرج تاعها وتعطيها une somme تاع دراهم. والبنات، نقول لكم حاجة فيها ربح وربح كبير بزاف. كاين اللي وصلوا يكتبوا مذكره تخرج وحده مليون، تخيلوا البنات مليون. المشروع اللي بعده بدون اطاله اللي هو مشروع هاد المساسك. شوفوا يا البنات شحال شابين، شوفوا ما شاء الله وين تباعوا لكم très très bien. روحوا غير عند هذوك الحوانت ولا même تقدروا تسوقوا وحدكم، ديروا اشهار في الفيسبوك ولا في ال marketplace ولا تحلوا page انستغرام ولا في تيك توك. والله العظيم هذا المشروع top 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 وفيه ربح ما شاء الله وما فيش منافسه، parce que راه عادة ما شاعش في الجزائر surtout. Donc تقدروا تطبقوه البنات. المواد الاوليه كما قلت لكم راح تشروهم من عند اللي يبيعوا هاد الصوالح تاع les accessoires، مساسك، les chouchous، من العلمة de préférence، وهما يشروهم من علي بابا اكسبريس وهادوك. زعما الا كنتو تعرفوا كش واحد عنده carte Visa ولا تقدروا même نتوما تشرو، بصح ينقاموا لكم شوية غاليين كي ديروا la livraison، parce que la livraison من la Chine حتى الجزائر تنقام غالية. Donc انا ديروا عليا de préférence شوفوا مع كش وحدين في العلمه يجيبوا هاد الصوالح بال gros وانتوما تشرو عليهم و en même temps تخرجوا في فايده. Donc المشروع عذرا اللي بعده اللي هو مشروع الكتابة على الزجاج. شوفوا هذا المشروع شباب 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 وفيه مدخول مليح مليح. Surtout هاد la période تاع les soutenances، كاين بزاف لي يبغوا يديروا des cadeaux les encadreurs. كيما انا في وقتي، والله العظيم لو كنت نحوس بالريق الناشف شكون هادو لي على هادو اللي يكتبوا في الزجاج، ما كنتش نعرف. Donc هاد المشروع تاني زعما vraiment انا ننصحكم به. كاين تاني تاع الاعراس، كاين اللي يبغوا يكتبوا la date تاع العرس والاسم تاعها وتاع العريس، donc ننصحكم به. كاين هذا المشروع تاني تاع الشموع. Donc الشموع، كتبوه في اليوتيوب كيفية صناعة الشموع، يخرج لكم الاف les vidéos. والمشروع اللي من بعده اللي هو صناعة تاني تاع les accessoires هادو تاع les boucles. شوفوا ما شاء الله، اللوازم تاع هاد الصوالح تلقاهم عند اللي يبيعوا لوازم الخياطه، وراح تطلعوا في اليوتيوب كيفاش تصنعي les boucles، راح تصنعوهم normal. المهم التسويق تاعهم يعني ديروا في تيك توك، ديروا في الانستغرام، ديروا في الفيسبوك، هكا باش تقدروا تروجوا المنتوج تاعكم وين تباع. المشروع اللي بعده اللي هو box ولا cake box ولا box cake، كتبوا لي في les commentaires. Bon، هذا المشروع الثاني لقى رواج surtout واحد le moment تاع par exemple Saint-Valentin ولا. Donc هذا ثاني شباب، هذا المشروع تاع الكيك و box cake زعما personnalisé و individuel، زعما تاني شباب. شاولا خاص يكون ال site تاعك كيما نقولوا مشهور. كيما هذا تاني المشروع تاع الحلويات التقليديه، خاص تكوني معروفه. Donc تقدري ديري carte visite، تروحي عند اللي يبيعوا الكاطو. العراس راهم قراب، الفاتحات، les soutenances، تروحي ديري publication في الفيسبوك توري خدمتك، ديري هكا des échantillons من كل حاجة شوية شوية شويه، وتوري للناس خدمتك. ديري les cartes visite، روحي عند الحوانت اللي يبيعوا الكاطو، حطي في الفيسبوك اللي مهتمين، اللي عندهم العراس. انتي شوالا في البداية خدمي بسومه تكون ناقصه على المنافسين تاعك، هكا باش تجيبي les clients كتر، ومن بعد كي يولوا يعرفوك يولوا يجوا عندك directement بلا ما تعيي روحك، وهما يولوا يقولوا لواحد اخرين، c'est-à-dire ال site تاعك يزيد كيما نقولوا حنايا. ان شاء الله يا ربي يكونوا عجبوكم هاد المشاريع، هاد الافكار. ما تنسونيش الغاليات، خلوا لي abonner و j'aime باش تشجعوني اكثر وباش ما نحسش روحي بلي راني نعي على باطل. Donc نخليكم في راحة الله ومع السلامه.